تحيا البلاد. هاي تحيا، تحيا البلاد، تحيا البلاد. كيف بوثق فيكي كلياني؟ من جهة إفادتكم أنت والسيد راتشيد، ومن جهة تانية اجتنا أوامر إنه نعتبر ملهر مخادع لإلنا. اسمعني، لا توثق فيني أنا، بس اسأل قلبك هالسؤال وأكيد بيعرف الجواب. ملهر مانو مخادع أبداً. اسأل قلبك سيدي، أنا بعرف ومتأكدة إنه ملهر ما بيعمل هيك شي لو شو ما صار معه. أنت بتعرف قديش هو بيحب بلده ومستحيل يخدعه تحت أي ظرف إن كان. لو هين جبتني؟ ها؟ اتركني. شو بدكن؟ أهير، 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 إذا أنت مفكر رح أحكي مثل ما بدكن فأنت غلطان. قتلني. شو بدك أعمل؟ رح تخلص من هي القصة. شو بدكن تعملوا هلأ؟ ها؟ شو خطتكن؟ عشو ناويين؟ أهير، إذا كنت مفكر إني رح أحكي اللي بدك إياه، بقول لك أنت عم تحلم. قتلني، اعمل شو ما بدك. أهلين أخي، مبروك، هلأ صرت واحد منا. رح تقضي وقت كتير معنا بهذا المكان، ورح تاكل من أكلنا. أنت معنا هلأ. شو صار لك؟ ما صرت واحد منا؟ أنت صرت من لما قبلت إنك تاخذ مصاري لتقتل هداك الشخص. لك أنت شو عم تحكي؟ مصاري شو؟ مد إيدك على جيبتك. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.